السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما وعدناكم يا جماعة، إن شاء الله هنعمل سلسلة عن إزاي تسافر دول الخليج أو نظام الشغل في دول الخليج بالنسبة للمهندسين والفنيين. وهنستعين في السلسلة دي بواحد من المهندسين اللي كان لهم أكتر من 15 سنة خبرة في دول الخليج، واللي مسك مدير مواقع قبل كده علشان يشرح لنا النظام هيكون إزاي في دول الخليج. النهارده إن شاء الله هنبتدي في السلسلة الحلقة الأولى، وهنكمل مستمرين مع بعض إن شاء الله كذا سلسلة لحد ما الفنيين والمهندسين كلهم يعرفوا نظام العمل في دول الخليج. اتفضل يا هندسه. بسم مهندس الله بكر الرحمن الرشوان كان الرحيم. مدير موقع هنا في دول الخليج ده اكتر من 15 سنه، ومعاه الخبره كلها والبهاريز بتاعه الشغل بقى. اتفضل يا هندسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في أكاديمية المهندس محمد عمر. هنتكلم أولا على نظام العقد، والعقد ده هيبقى بين وزارة الصحة والشركة المشغلة. ده وزارة الصحة هتنزل منافسة في الجرائد الرسمية في منشأة عاوزين نعمل لها عقد تشغيل لإصلاح وصيانة الأجهزة الطبية. المنافسة دي هتنزل فيها المواصفات في الشركة اللي هي هتمسك العقد بتاع الصيانة الطبية، دي الشركه المشغله يعني. اللي هي الشركة المقصود بها اللي هي الشركة المشغلة اللي هتبقى مسؤولة عن إصلاح وصيانة جميع الأجهزة والمعدات الطبية داخل المنشأة الصحية، وهي اللي هتبقى مسؤولة أمام وزارة الصحة. والعقد العقد وزاره الصحه والشركه المشغله لا تكون العقد بيتكون من بنود كتير من الوزاره والصحه والشركه يعني. بس هنتكلم، ما نقدرش ان احنا نتكلم على البنود كلها بتاعت العقد، لان العقد ده هيتكلم عن بنود كتيرة خالص. احنا هنتكلم عن البنود اللي هي ايه تهمنا وتهم المهندسين وتهم الفنيين. اولا اللي هو البند العقود. العقود طبعا الأجهزة هتتقسم الأجهزة الطبية في العقد إلى 3 أصناف: واحد كلاس A وكلاس B وكلاس C. بالنسبة للكلاس A وكلاس B دي هيتعمل لها عقود باطن وهتقوم بصيانتها اللي هي الشركات المختصة أو الشركات الوكيلة